أما والله إن الظلم شؤم ولا زال المسيء هو الظلوم أما والله إن الظلم شؤم ولا زال المسيء هو الظلوم إلى الديان يوم الدين نمضي وعند الله تجتمع الخصوم ستعلم في الحساب إذا التقينا غدا عند المليك من الغشوم ستنقطع اللذاذة عن أناس من الدنيا وتنقطع الهموم لأمر ما تصرفت الليالي لأمر ما تحركت النجوم سل الأيام عن أمم تقاضت ستخبرك المعالم والرسوم تروم الخلد في دار المنايا فكم قد رام مثلك ما تروم تنام ولم تنم عنك المنايا تنبه للمنية يا نؤوم لهوت عن الفناء وأنت تفنى فما شيء من الدنيا يدوم تموت غدا وأنت قرير عين من الغفلات في لجج تعوم أما والله إن الظلم شؤم ولا زال المسيء هو الظلوم.